لاحظوا انه ما عندي اي خلل في مسألة اللايت. برضو اللايتنج هنا تحسن بشكل طفيف لانه اعطاك قام ببناء اللايت الصحيح. بسم الله الرحمن الرحيم، كيف حالكم شباب؟ معاكم جيمز ديزاينر. هذا هو الدرس الثالث اللي احنا تطرقنا له في لعبة الاونلاين او المالتي بلاير، واليوم باذن الله راح نتطرق الى مسألة الاضاءة، برضو الى البوست بروسيسنج لانه مرتبط مع بعض. يعني طبعا عندنا طريقتين لاضافة البوست بروسيسنج، مثل ما نشاهد هنا عندي القائمة الخاصة بالبليس اكتر، فتروح الى الفيجوال افكت هنا حتشاهد البوست بروسيسنج فوليوم في البداية، او بامكانك تكتب هنا مثلا تكتب بوست حيظهر لك البوست بروسيسنج. طبعا عملية سحب وإضافة في أي مكان تحب، حتى لو رفعته فوق عادي يعني. فمثل ما نشاهد إلى الآن البوست بروسيسنج طبعا موجود عندي هنا بحجم مربع صغير. في عندنا طريقتين مثل ما قلنا لإضافة البوست بروسيسنج، إما إنك تكبر البوست بروسيسنج هذا على حجم الخريطة اللي أنت حاب تتعامل وياها، أو إنك تفعل خاصية في البوست بروسيسنج من دون ما تقوم بعملية تكبير للبوست بروسيسنج على الخريطة. هذه الخاصية طبعا تفعل البوست بروسيسنج من هنا وتنزل أسفل عند حاجة اسمها Infinite Extent and Bond. طبعا أول ما تفعل هذه خلاص أنت هنا فعلت خاصية البوست بروسيسنج من دون ما تكبر حجمه، أو تلغيها وتكبر حجمه بناء على الإعدادات الموجودة فوق. فهذه الخاصية اللي احنا قمنا فيها حاليا تخلي البوست بروسيسنج مفعل على كل مكان بالخريطة. يعني بإمكاني أضيفه هنا على جنب، تمام، خلاص أقدر أفعل البوست بروسيسنج مثل ما أحب. البوست بروسيسنج برضو حيساعدنا في تثبيت الإضاءة. مثل ما نشاهد هنا أنا عندي مثلا الدايركشنال لايت هنا لو وضعناه عند 1 مثلا، تمام، حتشاهد أن الإضاءة راح تخفت ثم ترجع بشكل تدريجي. برضو لو وضعته عند 0.2 لاحظ حيختفي ثم حيرجع بشكل تدريجي، حتلاحظون انه رجع بشكل تدريجي. برضو لو وضعته الى مثلا 15 حيكون مشع كذا، بعدين يرجع بشكل تدريجي الى الصفاء اللي يعني يكون مقبول. طبعا هذا الشيء غير مرغوب في الالعاب. ليه؟ لانك لما تلعب انت راح تحتاج الى اضاءة ثابتة، سواء كان اللاعب يعني يلعب في مسافة قريبة او بعيدة، ما يكون في هناك وضوح او عدم وضوح للاضاءة. فخلوني فقط ارجع الدايركشنال هنا عند 2 مثلا، تمام. راح ارجع الى البوست بروسيسنج هنا وراح انزل بالاسفل. طبعا لاحظ كل هذه المعادلات انت تقدر تعبث فيها وتحصل على اعلى نقطة من الوضوح للبوست بروسيسنج. طبعا هذه تعتبر فلاتر جدا جميلة، اتوقع تعاملنا وياها او مع بعضها في لعبة العالم المفتوح، بامكانكم ترجعون لها بشكل اوسع يعني. فنروح هنا عند اكسبوجر وننزل اسفل عند ماكسيمم ومينيمم EV 100. طبعا لاحظ ان عندي هنا -10 وهنا 20، فنقدر مثلا نضعهم عند 1 وبرضه هذه عند 1. لاحظوا الاضاءة هنا خافتة ولكن ثابتة. اذا رحت عند الدايركشنال لايت ووضعته عند 10 لاحظوا الإضاءة هنا ما تخفت لما أقرب ولما أبتعد، ما تخفت وما تزيد، لأنها أنا وضعته عند خلاص نمط 1. رقم 1 هو رقم موحد لجميع الإضاءات، سواء كان للماكسيمم للبعد أو للمينيمم للقرب. فنخليها مثلا هنا 15. لاحظوا الميزة موحدة. طبعا حيأثر عندك الانعكاس، لأن بعض الخامات هنا يصير عندها انعكاس الإضاءة، وهذا شيء طبيعي جدا، ولكن أنا أتكلم عن خفتان الإضاءة، يعني الإضاءة تكون ثابتة عندك هنا. حتى لو خليته مثلا 1 خلاص 1 ما راح يتغير شيء، يعني ما راح يرجع. فلاحظوا الخامة السفلية هنا مبدعة صراحة، أنا أنصحكم فيها مثل اللي تومض وتولع. فنخليها مثلا عند 13 وراح نتحكم فيها بعد شوي، تمام. وراح اروح الان البوست بروسيسنج وخلصنا من طبعا بامكانك برضه تلاعب بالاكسبوجر. هنا عندنا برضه خاصيه جدا جميله سبيد اب وسبيد داون، هذه بامكانك تلاعب فيها برضه. فنروح هنا عند البلوم والى الانتنسيتي ونخلي هذه عند 0. طبعا 0 معناته انه قوه البلوم او الاشعاع حيكون ثابت عند 0.
فما راح نحتاجه مع وجود الإضاءة اللي راح نضيفها للخريطة. في عندنا حاجة اسمها Image Effect. Image Effect يعطيك المنظور السينمائي. أتوقع أنه إحنا تعاملنا وياها برضو، خليناها بشكل خافت. فلما نحدده هنا وزيد، لاحظوا لما نزيد مثلا الإضاءة إلى خلينا نقول 20 أو يعني، حتلاحظ أن عندك هنا منظور سينمائي، بحيث أنه في وسط الرؤية حيكون واضح، ولكن على الأطراف حيكون في سواد. لاحظوا السواد اللي يظهر هنا، شفتوا كيف؟ سواد. فهذا هو المنظور السينمائي اللي أغلب الناس تبحث عنه. أقصى حد هنا ممكن تضيفوا عليه اللي هو 1. طبعا احنا هذا ما نحتاجه، فنخليه عن 0، لأنه في لعبة المالتي بلاير أو القتال أنت راح تتعامل برضه مع شخص آخر له نفس القدرة اللي عندك، ما راح تحتاج هذه. أغلب شيء هذه تحتاجها في ألعاب الرعب أو ألعاب التخفي وما إلى ذلك، فتحتاج أنه يكون عندك منظور واحد ألا وهو الوسط. تمام، قبل ما نكمل معاكم راح نضيف هنا اللايت فقط إلى فولدر، ونسمي هذا الفولدر باسم لايت أو لايتنج. برضو عندي هنا البوست بروسيسنج، بإمكاني أحدده من هنا أو أضيفه، بإمكاني أسمي نفس الاسم أو أسميه باسم فوليوم، لأن عندي اللايتنج وعندي الفوليومز. برضو عندي هنا جميع المواد اللي أنا قمت بإضافتها، فنحددها كلها ونضغط على شيفت، نضيفه عند فولدر فنسميه باسم ليفلز، يعني حتى يكون المكان منسق بشكل جميل جدا. بالرجوع إلى الخريطة، احنا مثل ما نشاهد السواد هنا موجود، فالآن نقدر نروح عند جود سكاي ونروح إلى البلو برنت. حنشاهد أن عندي بلو برنت جود سكاي، راح نضيفه هنا عملية سحب وإفلات. لاحظوا طبعا راح نعدل عليه، بالإضافة إلى أنه عندي هنا نكتب في عملية البحث سكاي، حيظهر لنا فنختار من هنا سكاي لايت، عملية معالجة بسيطة. برضو راح ناخذ سكاي اوتوموسفير، طبعا هذا حيعطينا برضو شوية وضوح أكثر من السابق، بس ما زالت النجوم موجودة هنا، راح نعدل عليها برضو عن طريق جود سكاي اللي احنا أضفناه. تمام، راح أبحث برضو هنا من ضمن قائمة البحث، طبعا حيظهر لك هنا اللايتنج نيد تو بي ريبيلد، طبعا هذا راح نعالجها في نهاية الدرس، ألا وهو عمل ريبيلد لللايت. فمن عملية البحث هنا راح نبحث عن حاجة اسمها كابتشر، تختار سفير ريفلكشن كابتشر. طبعا هذه عملية توزيع الإضاءة بشكل متناسق في الخريطة. طبعا بإمكانك تستخدمها أكثر من موضع، يعني تضيفها إلى مواضع محددة في الخريطة، أو إنك تخليها بموضع واحد. بالنسبة لي هنا راح فقط أختار واحد، لأن الخريطة اللي عندي حجمها صغير مو كبير، راح أخلي اللوكيشن 0. تمام، طبعا هنا الخريطة مو جاية بالمنتصف، ما في مشكلة، فراح نكبر هذه نخليها مثلا بحجم 5 أو 5 كبير، ونخليها بحجم 2. أوكي، 2 حجم مناسب. ماخذ الخريطة بالكامل. طبعا كل ما زاد حجم الخريطة يفضل انك تضع كل واحدة فيهم في مكان، خصوصا بالاماكن اللي تحب ان تكون الاضاءة جاية بشكل متوازي، يعني يكون فيها مثل ما تقول ريفلكشن، يعني انعكاس للاضاءة في نفس المكان، ولكن ما راح يكون انعكاس نفس المرآة، ولكن حيكون كأنه جاية الإضاءة من منطقة محددة. فهذا هي ميزة سفير ريفلكشن كابتشر. في حاجة مهمة برضو للإضاءة، ألا وهي اللايتنج ماس. فنكتب هنا ماس مثلا، حيعطينا هنا لايت ماس امبورتنس فوليوم. طبعا هذا مهم جدا حتى يضع لك الإضاءة في نقطة محددة، ويمنع انتشارها على بقية المناطق اللي ما تقدر انك تستخدمها او اللاعب انه يكون فيها. فهذه ميزتها انها تحجز الإضاءة في منطقة واحدة. فهنا مطلوب منك لللايتنج ماس هذا انك تخليه يحيط بالخريطة بشكل كامل. اتوقع ان احنا استخدمناه برضه في لعبة العالم المفتوح، وقمنا ببناء على الجزيرة بشكل كامل. بالنسبة لنا هنا حيكون حجمه معقول يعني، فنقدر من هنا نزيده مثلا. يفضل انه يكون البعد هنا مثلا كذا. اوكي، فانا راح ازيده من هنا، راح اخلي مثلا 20. اوكي 40. اوكي 40 حلو. طبعا يفضل انه يزيد عن حجم، خلي 50. اوكي، برضه هنا حيكون 50، وهنا حيكون 15. والله 15 كبير. 10. اوكي 10 مناسب. طبعا يفضل انه يكون يحيط بالخريطة بشكل كامل حتى
تضمن حصولك على نتيجة أفضل. هذا ليش جاي هنا؟ اوكي من فوق. جميل. طبعا ما عندك مشكلة إذا زاد عن الحد المعقول، يعني خرج عن حدود الخريطة، ما عندك مشكلة. أهم حاجة إنه المكان اللي اللاعب يتعامل فيه لابد يحيط هذا الفوليوم بشكل أفضل حتى لا يسبب لك مشكلة مع الإضاءة. الآن خلصنا من مسألة إضافة المواد الأساسية، حنقول له Save All. الآن حتى لا يكون عندنا لخبطة هنا، فنضيف كل المواد هذه إذا حبيتوا تضيفها مثلا عند اللايتنج. فعندنا مثلا الجود سكاي، هذا خاص لللايتنج. عندنا برضو الاتموسفير، السكاي، الكابتشر، هذه نضيفها في اللايتنج. تمام. عندي هنا الفاليوم نضيفه مع الفاليوم. تمام. عندنا الآن هنا مثل ما قلنا لكم النجوم، فنروح هنا عند اللايتنج وإلى الجود سكاي. فمن ضمن الخصائص الخاص بالجود سكاي تايم اوف داي، هنا طبعا موجود عند صفر، يعني موجود عند منتصف الليل، وطبعا في ضوء، فما يعني ما هي راكبه المعادله. فمن هنا تضيفه عند الساعه اللي تحب تكون فيها الشمس، مثلا نخليها الظهر عند الساعه 12، فحيعطيك الاضاءه بشكل كامل والشمس بالمنتصف. يعني خلونا نشوف الخريطه هنا مثلا، لاحظوا هذا لو كنت انا اللاعب مثلا، الشمس حتى شكلها غريب، حنعدله فيما بعد يعني. فهذه الأمور حتكون موجودة هنا. تمام. الآن عندي مسألة الظل أو اللي داخل هنا مثل ما نشاهد ما راح يكون بنفس الجودة، يعني فيه ظلام في بعض المناطق. هنا لو حددت مثلا الدايركشنال، تمام، وحددنا الاستدارة، حنشاهد انه لو حرفته بهذا الشكل حيكون عندي سواد في بعض المناطق اللي غير محببة. هذه ما راح تكون تبان يعني عند كذا اللاعب. فنحدد هنا السكاي لايت وننزل اسفل الى حاجة اسمها سكاي لايت ريكابتشر سين، فنضغط عليها. حيوضح لي بعض النقاط اللي احنا نشوفها من شوية كانت غير واضحة، وضحها لي هنا. بالإضافة بإمكانك تروح فوق هنا عند السكاي لايت وعند حاجة اسمها الانتنسيتي سكيل. طبعا هنا عند 1 بإمكاني أخليه مثلا 4. لاحظوا وضحت النقاط الثانية اللي احنا ما كنا شايفينها من شوية، أو نخليها 6 مثلا. لا 6 كثير، خلوا 4. ونرجع إلى الدايركشنال، هنا احنا حاطينه عند 20 كثير والله، نخليها 10 أو 8 مثلا. أوكي. لاحظوا المسألة صارت عندكم أصفى من السابق، حتى الظلال صارت أفضل. طبعا هذا لا تخاف منه لأنه انعكاس للجدار، فالخامة هذه تكون انعكاس. إذا حبيت أنك تغير هذه الخامة مثلا، بإمكاني أرجع هنا عند هذه وأروح عند الستارت، الماتيريال، البيس. حلو كذا، حلو. فشوفوا إلى الإضاءة يعني مثلا صارت، أو الظل صار مثلا منسق بشكل أفضل. ممكن نخلي هذه 5. برضو ممكن أرجع إلى السكاي لايت هنا وأخلي هذه مثلا 3. أوكي. فحلوة كذا، مناسبة. تتلاعب في المواد هذه حتى تحصل على أفضل نتيجة. طبعا في حالة أن شفت أنه الإضاءة مثلا صارت مرة أوفر، بإمكانك ترجع عند السكاي لايت هنا وتضيفه عند 1 يعني إذا حبيت، فيكون أفضل. يعني نرجع عند الدايركشنال هنا ونخليه عند 8 مثلا، يعني كذا حلو بالنسبة لي، جميل. فأنت تتلاعب مثل ما قلنا حتى توصل إلى أقرب نتيجة. فمثلا عندي الظلال هنا مناسبة جدا لأنه وقت الظهر مثل ما قلنا، وأنا ميل الحركة هذه، بإمكاني أخليها في الوسط كذا، أو لا خليها الظل يكون مايل بهذه الشكل. فنقوله من هنا Save All. طبعا بالنسبة للجود سكاي أو الغيوم هنا اللي موجودة في الجود سكاي، بإمكانك برضه تتعامل وياها. تروح مثلا عند الجود سكاي هنا وإلى سكاي بريسيت. طبعا هنا سكاي بريسيت بإمكانك تختار من أي واحد فيهم إذا حبيت الأنواع الستايل. مثلا عندي هنا النون، فنختار النون هنا، حيعطيك حاجة مغايرة. مثلا عندي الميد ستورم هنا، لاحظوا. تمام. لاحظوا إلى البرق وإلى العواصف. طبعا هذه حلوة لما يكون فيها أمطار. برضو عندي هنا مثلا أوكي هذه مثلا، لاحظوا. فعندك خيارات شاملة هنا بإمكانك تستخدمها مثل ما تحب. أوكي. نرجع فقط عند سكاي بريست هنا نون. طبعا بإمكانك تختار عدة أمور من ضمنها ستايل ديث،
ستايل ديزرت، سنو، كولد، تعاملوا وياهم، شوفهم انت اللي يناسبك وتحاول تختارهم. عندنا هنا برضه الكلاود او الغيوم، بامكاننا نختار مثلا كلاود ستاتس هنا، تمام، يعطيك تشكيله حلوه من الكلاود. وهنا نختار الكافرج بريسيت الخاص بالكلاود، ممكن نختار مثلا سلايد، تمام، او نختار ميدل. في انواع هنا عندك كلير مثلا من دون طبعا كلاود او غيوم، فاللي يناسبك يعني. ما اعتقد انك راح تحتاجها في مرحلة القتال يعني، ولكن هي تعتبر كمنظر، رغم انها تتحرك بشكل جميل، منظر حلو يعني. طبعا لاحظ اي تعديل تسويه بالاضاءة لابد ترجع مرة اخرى الى السكاي لايت، تنزل الاسفل وتروح الى ريكابتشر حتى تاخذ نمطية جديدة من الاضاءة. طبعا خلونا بس اتأكد من حاجة، انا راح احذف الدايركشنال لايت هنا، تمام، واضيفها من جديد من عند اللايتنج. حلو، اتوقع انه كنت شاك بحاجة، ولكن اوكي. راح ارجع الى السكاي لايت واقول له ريكابتشر. اوكي، الان راح اروح الى البوست بروسيسنج هنا، وانزل اسفل عند جلوبال illumination، واحدد هنا الميثود واختار لومن. طبعا لاحظوا هنا لو نرجع اسفل هنا، طبعا ما عندي مشكلة في الاضاءة لانه ما عندي اماكن مغلقة، ولكن اذا عندك اماكن مغلقة حيكون شوية الاضاءة كاتمة شوي. فنحدد هنا اللومن جلوبال ونروح الى ماكس تريس ديستنس. هنا لاحظ ان عندك 2000، لما تخليها 100 مثلا حتكون مرة الاضاءة اوفر، فهو وضعها لك بشكل تلقائي عند 20000. الإضاءة هنا حتكون يعني مناسبة، القصد منها في الأماكن المغلقة. طبعا حاليا ما عندي أماكن مغلقة هنا، ولكن في حالة أنك وضعت غرف فاللومن هنا حيساعدك أنه يقوم بنشر الإضاءة بشكل متناسق بناء على دخول الإضاءة من أي مكان آخر، يعني سواء كان باب، نافذة، فتحة في مثلا الجدار، حتخش الإضاءة إلى هذا المكان وحتضيئه بناء على قوة الإضاءة ومحورها. فهذا هو صفات اللومن. فنخليه مثلا هنا عند 18000. حلو، أنا طبعا حاليا ما عندي أماكن مغلقة، حتى هنا ما عندي، فما راح يكون فرق عندي كبير. حلو، جميل جدا، الخريطة حلوة. طبعا عندنا هنا أمور كثيرة جدا ومعادلات نقدر نضيفها إلى الإضاءة. مثلا إذا رحنا عند السكاي لايت هنا ونزلنا، أو خلينا نروح عند فوق اللايت، أيوة، ونزلنا عند الأدفانس الخاص باللايتنج. في الأدفانس هنا حيعطيك شيء خاص اسمه اللور هوموسفير كلر. طبعا هذا خاص للشادو اللي يظهر عندك هنا. فلو غيرنا مثلا بعض المعادلات البسيطة إلى الأزرق مثلا، أوكي، أو إلى، لاحظوا الشادو هنا حيتغير بناء على اللون اللي انت اضفته، مثلا احمر حيتغير كليا. طبعا هنا الالوان مختلفة لذلك ما راح تشاهد الفرق. فنضيفه اخضر برضو حيتغير، بنفسجي وما الى ذلك. فعندنا الوان خاصة للشادو او لانعكاس الشادو حتغير مفهومه بشكل كبير. فهنا يعطيك اللون أسود هو اللون الموحد للشادو، بإمكانك تتحكم فيه برضو عن حدة هذا الشادو بناء على السكاي أو الإضاءة الموجودة عندك. فأفضل حل هنا عندي هنا مثلا بإمكانك تروح عند اللايت هنا، تنزل أسفل عند البفر فيجواليزيشن وعند البيسك كلر. هنا طبعا حيوحد لك النظام كامل، بحيث أنه حيشيل لك الإضاءة والألوان بشكل كامل، ولكن حيخلي لك البيس لايت. فأفضل حل تفتح اللون هذا الخاص باللور هيموسفير كلر، وتاخذ مثلا الماصة هذه وتحدد أي مكان هنا، تمام، ثم ترجع إلى احنا في الليفل، ترجع إلى السكاي هنا. طبعا هو أعطاك هنا الخامة الخاصة بالأرضية، إنه حيوحد لك الشادو بشكل مقارب مع الأرضية. فنرجع البيانات كما كانت عند اللايت. لاحظوا صار توحيد. طبعا انت ما راح تلاحظ الفرق الان، ولكن اثناء عمل بيلدينج للعبة بشكل كامل حيظهر عندك الفرق الواضح في اللعبة، خصوصا مع اتضاح الاضاءة وانعكاسها مع الكائنات. طبعا هذه جدا مهمة جدا في حالة ان احنا
قمنا ببناء لعبة. هذه اللعبة تعتمد على لاعبين متعددين حيدخلون معاك في نفس الوقت. بما ان احنا برضو غيرنا هذه الميزة، الآن نروح عند نفس السكايلايت، ننزل بالأسفل وإلى ريكابتشر. أي حاجة مثل ما قلنا تعدلها تقدر تعدلها، ثم تروح إلى سكايلايت الخاص بالريكابتشر سين وتعيد عملية الريكابتشر. طبعا هذه حياخذ لك كأنه تقول نسخة أو صورة موحدة، فيثبتها لك على البيانات الخاصة للخريطة بشكل كامل. طبعا في حالة انه كانت الإضاءة عندك مثلا غير مناسبة لك، بإمكانك تتلاعب فيها عن طريق الدايركشنال. يعني مثلا هي عندنا هنا 10، بإمكاننا مثلا نخليها 5. تمام، لاحظوا إلى الإضاءة حتكون أكثر خفتان. برضو بإمكاني أخليها مثلا 4، وبرضو أقدر أتلاعب فيها عن طريق السكاي لايت. هنا أقدر أخليها مثلا الانتنسيتي سكيل هنا مثلا 2، كل ما زدته أو قللته مثلا 0.5 حيكون دارك بشكل يعني. فهذا يرجع لك، يرجع إلى نسبة التفاهم معك وظهور الكائنات بشكل، هل تكون واضح، هل تكون مظلمة. مثلا عندك أنفاق كثيرة يعني ممرات كثيرة، فأكيد أنها تحتاج إلى إضاءة أكبر. فهنا راح نرجعها مثل ما كانت هنا، وهذا نخليها مثلا 6. تمام، فيكون أفضل لي، يعني أنا ما أحتاج أن يكون مظلم مرة. بالنسبة للبوست بروسيسنج هنا في خاصية جميلة جدا لللومن، ألا وهي اللومن سين ديتيل. هنا مثلا لو تلاحظ إذا رحت مثلا عند هذه واخترت من هنا اللومن واخترت لومن سين، حيظهر هنا الأماكن اللي اللومن يأثر فيها. مثل ما نشاهد هنا بعض الأماكن، طبعا كل ما صار المنطقة سوداء ما له تأثير فيه، غير الأماكن اللي يكون فيها إضاءة عالية. فلو ابتعدنا هنا أكثر، حوريكم بس الفرق، حتشاهد إنه بعض الأماكن هنا جاها سواد، معناته إن اللومن ما يقدر إنه يتحكم فيها. كل ما قربنا حتظهر لك الإضاءة بشكل أقوى، فهنا تتحكم فيها من خلال الديتيل هنا. فلو خلينا مثلا 2، لاحظوا، خلونا بس أوضح لكم أكثر، نبتعد مثلا حتظهر لنا بعض الأمور واضحة وبعضها لا، لون أسود. فنخليها مثلا 4، وضحت عندنا. لو قربنا أكثر، أنا طبعا ما أحتاج إلى مساحات عالية، فأحتاج إلى هذه المساحة. كانت بس في السابق 1، لاحظوا 1 هنا مثلا لو كنت أنا واقف هنا حيعطيني سواد غير مقبول في بعض الأماكن، خصوصا الأماكن اللي هنا. فلو خليتها 2 يعني حتكون أوضح، ولكن لا يكون أكثر من مثلا 3، خصوصا للأماكن الضيقة. يعني أنا هنا مثلا خريطة مصغرة، أنا ما أحتاج يكون فيها الإضاءة مرة شديدة، فخلونا نقول مثلا 1.3 مناسب لي بشكل أفضل. تمام، فحتكون هنا المسألة موضحة لك بشكل أفضل. يعني لو أنك تبتعد ما راح يكون عندك اختفاء لبعض الأماكن أو اسوداد، لأن اللومن هنا صار منسق على خريطة، يعني خلينا نقول ثابتة، أنه ما عندي خريطة كبيرة حاليا، ولكن في حالة أن عندك كانت خريطة كبيرة تقدر تتعامل وياها من هذه النقطة. تمام، الآن خلونا فقط نتعامل مع البوست بروسيسنج برضو بشكل أكبر. انتهينا من اللومن، رغم أنه فيه خصائص جدا كثيرة وجميلة. فراح أروح هنا عند حاجة اسمها التمبرتشر. طبعا هذه مهمة جدا لو كنت تتعامل مع خريطة كبيرة. فهنا مثلا عندك التمبرتشر، وعندك هنا مثلا التمب والتنت، فنحدد كل واحد فيهم. طبعا مثل ما نشاهد انه اتوقع انه لو زدناها عند مثلا 7000 مثلا، حتشاهد انه يعطيك لون اصفر او لون مقارب الى قوة اشعة الشمس الموجودة. لاحظوا لو اني وخرتها حترجع الإضاءة مثل ما كانت. فهذا يعطيك التمبرتشر، يعني لما يكون في النهار حيعطيك القوة الحرارية الموجودة للشمس، ولما يكون بالليل يعطيك البرودة الموجودة للقمر. بالنسبة للتنت هنا حيعطيك انعدام اللون، بحيث انه يقرب اللون الى اللون البرتقالي او الاصفر الكاتم. مثلا لو خليتها 1، لاحظوا 0.5، فيعني مجرد تأكد من اللون إذا حبيت أنه يكون مقارب للتمبريتشر أو الحرارة الموجودة في النهار. بالنسبة لنا التنت هنا لا تتعامل وياه بشكل كبير، حلو أنك تضيف له بشكل رمزي، يعني خلينا نقول 0.03. تمام، فلو
وخرناه كذا حتلاقي انه الاضاءة بدأت تتغير معانا بشكل طفيف. هذا هو المطلوب، يعني احنا ما ودنا نزيد اكثر، او بامكانك تخلي 0.1. لاحظوا لو شلتها كذا واضح عندكم ان اللون تغير كأنه لون حراري. فهذه هي خاصيات التنت. طيب في بعض الاحيان تكون عندك بعض الخرائط، طبعا بناء على الخامة اللي تستخدمها، يكون فوق او في قمم بعض الاماكن يكون اضاءة مرة عالية، خصوصا اذا كان مثلا اللومن يعطيك اضاءة موحدة لجميع الاماكن. ففي هذه الحالة مثل هنا سطوع الشمس، ففي هذه الحالة تروح عند الهايلايت هنا وتختار الجين. الجين جدا جميل، يعني حيغير لك اللون العلوي او اللون الموجود فوق اسطح الاماكن. مثلا هنا بشكل رمزي عندي 1، بامكاني مثلا اخلي 2، خلينا نخلي 0. حتلاحظ انه يعطيك الاماكن اللي تجيها الاضاءة بشكل اقوى. فعندي هنا مثلا هنا هذه اللي الاضاءة تكون عليها بشكل اعلى. فلو خليته مثلا 0.6 مثلا، حتكون الإضاءة طبعا خافة في الأماكن، ولكن مو اللون الأسود. فلما يكون 1 شفتوا كيف الإضاءة زادت. فيعني جين هذا حيحسن لك خصوصا السطوع الموجود على القمم، خصوصا لما تتعامل انت وتكون اغلب لعبتك تقريبا طيران او من فوق اسطح او من فوق يعني تقريبا جبال. فهذه المسألة حتسبب لك شوية ضيق. فنخليه هنا بدل 1 نخليها 0.7. تمام، حيخف عليك الضوء بشكل اكبر. طبعا بقية الامور بامكانك تتعامل وياها، خصوصا عندنا هنا الساتوريشن. هذه برضو حتفيدك جدا بتغيير اللون ونمطية اللون. برضو عندنا هنا الجلوبال اللي شبيه بالهايلايت، ممكن تتعامل وياه بشكل افضل، حيغير لك نمطية الكائنات او نمطية الاضاءة الخاصة بالمواد الموجودة هنا. طبعا في حالتنا هذه احنا ما عندنا مواد كثيرة، فكلها مواد موحدة، ولكن الخامة هي اللي تتغير. طيب انا طبعا ما ودي اتعمق كثير في مسألة الاضاءة حتى لا نشتتكم عن الموضوع الاساسي. بامكانك برضه هنا تتعامل مع الاضاءات او بقية الاضاءات في حالة ان عندك ظلام في مناطق كثيرة في الخريطة. مثلا اذا كان عندك غرفة بامكانك تستخدم البوينت لايت او السبوت لايت، برضه حيعطيك جمالية حلوة، خصوصا لما يكون عندك مثال معين او عندك مثلا مش خاص لوضع اللايت فيه. مثلا خلينا نقول شمعة او إنارة الجدار، بإمكانك تضيف فيها البوينت لايت وتنسقها بناء على البيانات الخاصة فيها. فراح نوقف هنا، ولكن قبلها راح نروح حتى نشيل لكم اللايتنج نيد تو بي ريبيلد. نروح إلى البيلد هنا وحنشاهد جميع أنواع البيلد الخاص للخريطة. فنقول له هنا build all level. طبعا خلال هذه المدة حيعمل لك بيلد خاص لللايت. طبعا حاليا ما عندنا شيء إضافي، لذلك ما راح ياخذ وقت في عملية البيلد، وحيشيل لك الأخطاء الموجودة فوق. طبعا مثل ما نشاهد هنا جاتني رسالة لوجود الوورد سيتنج، فهنا يقول لك مطلوب انه يكون لايتنج ريبيلد. لسه ما انتهى طبعا من عملية الريبيلد. اول ما ينتهي حتختفي الرسالة هذه بشكل كامل. اول ما تجيني كذا حنروح الى الماب شيك، حنشاهد انه ما في اي اخطاء عندي في مسألة اللايت. فلو نلاحظ هنا الآن مع عملية البيلد ظهرت عندي بعض الأماكن المظلمة مثل ما نشاهد هنا. تمام، فبإمكانك تروح عند الدايركشنال هنا لايت مثلا وتعدل الإضاءة، تخليه مثلا لون بقوة 7. برضو تروح إلى السكاي لايت هنا، عندنا هنا مثلا الانتنسيتي عند 1 نخليه مثلا 2. شوفوا تحسن الإضاءة، نخليه 3، يعني نخليه 4. فتتعدل الإضاءة عندنا بشكل كامل. فأنت هنا تقدر تعدل عليها بشكل أفضل. برضو نروح عند السكاي لايت وننزل أسفل عند الري كابتشر، فحيعدل لك إياها بشكل طفيف جدا وحيحسن لك الإضاءة بشكل أفضل. كل ما عدلت عليها حتظهر لك الرسالة هذه طبيعي جدا. كل ما أضفت كائن مثلا إلى الخريطة حتظهر لك الرسالة هذه بشكل اعتيادي. فكل ما عليك أنك تروح إلى البيلد وتعمل ريبيلد لجميع المواد الموجودة. فهذا كل شيء لهذا اليوم. إن شاء الله في الدرس القادم راح نعدل بعد على بعض الأمور قبل ما ننتقل معاكم إلى مسألة اللاعبين. أشوفكم على خير بإذن الله. معاكم جيمز ديزاينر، مع السلامة.